السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. تحية لجميع الإخوان والأخوات اللي كيشجعوا وكيتابعوا قناة كريمة للخياطة، حياكم الله وأسعد أوقاتكم بكل خير. خوتي خواتاتي حبابي العزازات، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال، وما تنسوش اختكم كريمة من تفعيل الجرس باش يوصلكم أي جديد، وب abonner وبالبصمة ديالتكم اللي زوينة زوينة زوينة، وبالتعليقات ديالكم اللي كتفرح قلبي. تبارك الله عليكم والهلا يخطيكم، لان مني ما كتكونش المشاهدة كتهبط القناة، لهذا ليس امرا بل فضلا من خوتي وخواتاتي. تبارطاجيوها مع خوتكم مع صحابكم مع الاحباب ديالكم، والله يسر الامور للجميع. يا ميسر الامور يسر امورنا. اليوم كملت هاد القفطان ديال المبرة اللي نبته بالعقيق مهرس، ودرت فيه السقلي، السفيفه ديال السقلي والعقيدات اللي غادي تشوفوا معايا هاد العمل اللي جا رائع. هذا بالعيون ديالي، اما بالعيون ديالكم ان شاء الله باذن الله غادي نشوفها في التعليقات ان شاء الله يا ربي. واستسمح من الاخوان والاخوات الا ما جاوبتكمش، راه دائما كنقول كنجاوبكم في كل صلاة وفي كل دعاء اللي كندعي مع خوتي وخواتاتي. على بركة الله نشوفوا هاد العمل كيفاش جا. هذا هو العنق، هادو هما السفيفه هابطة حتى لتحت، وهاد العقيدات اللي درت ليهم شاطليه هاد العقيق مهرس ودرتها فيهم، كل عقيدة درت فيها عقيقة مهرسه. هذه هي الرشمه ديالتنا اللي اختاريت هاد اللوينات، كنتمنى حتى هما ينالوا الاعجاب ديالكم. هذا الصدر كيف كتشوفوا، هو هذا الصدر هانتوما، وهي هابطة الرشمه هاد السفيفه حتى لتحت. جيت حتى الوسط ونفس العملية درت في هذا الرشيمه، هي رشمه وحده ولكن فرقتها. جيت عاوتاني الفتحة ديال لتحت حتى هما درت فيهم نفس العملية. هذه الفتحة ديال القدام اللي جات رائعة رائعة. هذا الامام ديالنا. غندوزو للجناب، الجناب اللي درت ليهم هاد الرشمه هادي، راه منها خديت منها هاد الرشمه ودرتها في الجناب اللي درت فيها حتى هي العقاد، وبدك العقيقة ديال العقيق مهرس اللي درتها فوق العقيدة. هانتوما كي كتشوفوا هاد الرشمه اللي جتها هابطة حتى هي حتى لتحت. هادو في الجناب، هاد الرشيمات في الجناب هابطين بالعقيدات حتى لتحت كيف كتشوفوا. حتى السفيفه دورتها في التحت، عمرتها من التحت. هادي ديال الجنيبات كيف هاد الجنب كيف الجنب الاخر. هانتوما راه من تحت الباط شديت هذاك الخدمة ديالتي وهبطت فيها هاد الخدمة هادي. ندوزو اليدين. اليدين هذا الفوق ديال اليدين، الفوق ديالو درت فيها نفس العملية، ديك الرشيمه اللي درت مع الشميشات اللي جات رائعة. هانتوما كيفاش كتشوف هنا في الكم لتحت ديالو، ها اللي درت فيه النص ديال الرشمه. هذا هو الكم ديالنا، درت فيه الفوق درتها كاملة في الكم، وفي التحت درت فيها النص ديالها في الدخلة ديال الكم، هي هادي. هانتوما اللي كتشوفوا كيف الجنب الاخر كيف هاد الجنب هذا. انا مني ما كتكونش عندي الخدمة اعتذر. هذا الظهر هانتوما كتشوفوا حتى الظهر درت فيه الوحدة الفوق ودرت فيه وحده لتحت. في اللور ديال القفطان. هذا اللور ديال القفطان اللي جات رائعة ما شاء الله. ومني ما كتكونش عندي الخدمة كيكونوا عندي كتويبات كنفصلهم وكنفكر شنو غندير فيهم، يا اما قفطان يا اما تكشيطه يا اما جلابه، هكا باش ما نبقاوش يبقى داك الفراغ. المهم راه يدك راه خدامه وكتبدع وكتفكري، لان انا كنكري التكاشط كنكري القفاطن على قد حالي، حيت كاين شي كنخدمو وكاين شي كنشريه. هذا من الابداع ديالي ومن الخدمة ديالتي اللي خدمتها، لان ضروري خص يكون عندك دائما الجديد. وانا مني ما كتكونش عندي الخدمة راه كنخدم شي حاجة كنزيدها على المجموعة ديالي. هذا هو القفطان ديالنا اللي جا رائع رائع رائع. ومعلومه ثانية خوتي خواتاتي، هذه هي الرشمه، هي هذه، وهذا هو النص ديالها اللي درتها في النص ديال الكمام والنص ديال هاد العريشات هادو، هي هذه اللي درت. والمعلومه اللي قلت لكم، انا كنشد سكوتش داك الكبير وكنغلفو، كنغلف لا من القدام ولا من اللور، هكا كنستافد من هاد الرشمه بزاف ديال الخطرات، لان كنعرفوا كنحطوا عليهم ستيل وكنبغيو نرشمو كتقم. كدرت هاد العملية وصدقات ناجحة، قلت نتشاركها مع خوتي وخواتاتي. كنتمنى هاد العمل اللي ينال الاعجاب ديالكم، ويا ربي تيسر لكم الامور كاملة كاملة. كما كنقول يا ميسر الامور يسر امورنا في الدنيا وفي الاخرة، والله يسر لخوتي وخواتاتي. مرة اخرى ما تنساوش اختكم كريمة من تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد اللي كنقوم به، وبارطاجيوها مع العائلة ديالكم ومع الحباب ديالكم باش هاد القناة تكبر بالحضور ديالكم وبالوجود ديالكم وبالتشجيعات ديالكم. جزاكم الله خيرا. هذا هو العمل اللي قمت به، ان شاء الله باذن الله انتظروني في عمل اخر وفي ابداع اخر، وكنتمنى هذا العمل ينال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء احبائي الكرام، ان شاء الله في عمل اخر.